أحبتنا الكرام، هذه الرسالة لبعض الناس اللي راهم ياكلوا في حق خاوتهم وخياتهم. أنا الآن وراني قاعد، راني داخل المستشفى سليم زميرلي، وراني نشوف في المرضى، وراني نشوف عباد كبار يجوا للمستشفى، ربي يشافيهم شفاء لا يغادر سقما. ولكن هذه الرسالة التي أردت أن أقدمها إلى بعض الناس اللي راهم ياكلوا حقياتهم، سواء الأخوال أو العموم كما نقولوا لهم احنا بالعامية. لأنه اليوم رحت زرت الوالدة وتفكرت مرة قالت لي يا وليدي راني خايفة نموت وما يصحليش حق دارنا. يا أمي فيها خير، هاي توفات أمي. وشكون دوك اللي راهو ضميره ماهوش مرتاح؟ هاي يما الله يرحمها توفات رحمة الله عليك. ومن بعد اتقوا الله في أنفسكم. أنا أعطينا المثال بأمي رحمة الله عليها. هذه الرسالة لعامة الناس، 58 ولاية، تحبوا ديرها 60 ولاية مرحبا، ماشي مشكل. ربي يهدينا ويصلح راينا إن شاء الله، يا عمامنا ويا أخواننا كل الجزائريين. السلام عليكم.